السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات وأولياء أمور الصف الأول الإعدادي. النهاردة إن شاء الله آخر درسين معانا في منهج هذا العام. الدرس الخامس والسادس. طبعا ما فهمش حاجة كتيرة، حاجة بسيطة خالص، اللي هو الحديث عن الخطط المستقبلية. عندنا 3 طرق للحديث عن الخطط المستقبلية: going to, want to, would like to. اول طريقه going to، طبعا احنا خدنا going to لازم يجي قدامها verb to be اللي هو am و is و are. next year العام القادم I am going to design an app، انا هستطيع ان انا هصمم هاتف او تطبيق للموبايل. طبعا دي خطه مستقبليه. القاعده التانية فعل want to برضو مصدر. next month I want to pass my exams، انا اريد ان اجتاز اختباراتي. before I leave school I want to learn a new language، يبقى want to بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر. آخر قاعدة معانا اللي هي would like to زائد المصدر اللي هي أود. in a few years time I'd like to improve my skills، ودي آخر قاعدة في منهجنا السنة دي. يبقى ما عندناش إلا الثلاث حاجات دول للتخطيط عن المستقبل أو الحديث عن الخطط المستقبلية: going to, want to, would like to. أهم الكلمات الموجودة في الدرس الخامس والسادس: report, موبايل فون، mind map، math، doctor، guitar، piano، countryside، ticket، electric car، grandchildren، injury، app، cure، technology، illness، electric، health، merit، language، writing، spelling، video games، project، revise، area، disappear completely، headlines، engineering، personal information، pest، description، text، exciting، happen، introduce. هنبتدي هنا بدرس الاستماع في كتاب المدرسة student book page 61. البريزنتر المقدم بيكلم حسين بيقول له what are your plans for the future. حسين، انت خطتك المستقبلية ايه يا حسين؟ قال له I have got a lot of plans for the future، أنا عندي خطط كتير. next year العام القادم I want to learn to play the guitar، نفسي أتعلم أعزف على الجيتار. and before I leave school، وقبل ما أسيب المدرسة وأخلصها I want to design a video game، نفسي أكون نجحت في إن أنا أصمم فيديو جيمز، يعني لعبة فيديو. قال له واو. and what about later on، وبعد ذلك what will your life be like in 10 years time، طب في غضون 10 سنوات بعد خروجك من المدرسة ايه خططك المستقبلية؟ قال له in 10 years time، في غضون 10 سنوات I want to have a good job، أنا نفسي أشتغل وظيفة جيدة. I think I'll be a doctor، أعتقد إن أنا ممكن أكون دكتور. I'd like to live in the city، ونفسي أعيش في المدينة. البريزنتر قال له thank you حسين، شكرا يا مين يا حسين. وبعد ما عرفنا الخطط المستقبلية لحسين هندخل على الخطط المستقبلية لمين؟ لخديجة. البريزنتر بيقول لها خديجة what are your plans for the future، انت خطتك المستقبلية ايه؟ قالت well one day I'd like to be a teacher، انا عايزة ابقى teacher. اخيرا جابوا حد في اليونت نفسه يبقى مدرس. but there are lots of other things I want to do first، لكن في بعض الاشياء انا عايزة اعملها في الاول. tell me about them، ألا أخبريني عنهم. قالت له well before I get a job، قبل ما أحصل على وظيفة I'd like to learn a new language، نفسي أتعلم لغة جديدة. I also want to learn to drive، وعايز أتعلم القيادة. المقدمة الآن what will your life be like in 15 years time، طب حياتك هتبقى عاملة إزاي في غضون 15 سنة؟ قالت that's a long way into the future، دي فترة طويلة isn't it. well in 15 years time I'll have a job in a school، نفسي أكون عندي وظيفة في مدرسة. I think I'll get married too، وأعتقد إن أنا سوف أتزوج. البريزنتر لها ثانكس خديجة. يبقى احنا كان عندنا حسين نفسه يبقى دكتور أو شايف نفسه إن هو يبقى دكتور، وعندنا خديجة شايفة نفسها أو تتمنى إن هي تبقى تيتشر، تبقى مدرسة. عندنا هنا برضو في كتاب التدريبات ورك بوك دينا بتتكلم عن نفسها بتقول I want to be a doctor، أنا عايزة أبقى دكتورة. but I need a lot of skills to do that، أنا محتاجة مهارات كتير علشان أبقى كده. tomorrow غدا I am going to visit my uncle، هزور عمي. he is a doctor، هو دكتور.
so he can give me some advice. ممكن يديني بعض النصائح. next summer الصيف القادم I am going to study English in England. هروح انجلترا ادرس انجليزي. You need to speak good English to be a doctor. علشان تبقى دكتور محتاج تتكلم انجليزي كويس. Before I leave school قبل ما اخلص مدرسة I am going to do voluntary work. نفسي اروح اعمل عمل تطوعي at children's hospital في مستشفى اطفال. In a few years time في غضون 5 سنوات I want to go to a good university. نفسي أروح جامعة جيدة. Then in about 10 years time ثم بعد ذلك في غضون 10 سنوات I think I'll be a doctor in a good hospital. أعتقد إن أنا هكون دكتورة في good hospital يعني في مستشفى جيدة. يبقى هي هنا دينا بتتكلم عن نفسها وعن أحلامها المستقبلية وإن هي نفسها في يوم من الأيام تنجح في تحقيق الحلم ده إنها تكون دكتور. وهي طبعا بتقول إن هي هتستفيد من نصائح وخبرات مين؟ عمها في المجال ده لأن هو طبعا دكتور. وإن هي بتحب تعمل إيه؟ voluntary work عمل تطوعي في children's hospital في مستشفى أطفال. آخر درس معانا في المنهج بتاعنا إن شاء الله reading on lesson 6 student book page 62 كتاب المدرسة صفحة 62. آخر درس موجود my predictions for the future يعني تنبؤاتي. predictions يعني تنبؤات. for the future للمستقبل. مين هو اللي هيتكلم عن تنبؤاته؟ باي أحمد. عندنا حد اسمه أحمد هنا هيتكلم عن تنبؤاته للمستقبل. In the next 30 years في 30 سنة القادمة there will be a lot of changes in our lives. أكيد هيكون في تغيرات in our lives يعني في حياتنا. Technology will make our lives easier. التكنولوجيا سوف تجعل حياتنا easier يعني ايه؟ أسهل. and more interesting وهتبقى أكثر تشويقا. our phones التليفونات will be even more important هتزيد أهميتها عن ما هي موجودة دلوقتي. and will have apps for everything. وابس طبعا اللي هي التطبيقات اللي هي بتشغل الموبايل البرامج زي الواتساب والفيس اي برنامج او القواميس اي برنامج موجود اسمه ابس. يبقى بيقول ان الموبايلات اهميتها هتزداد في المستقبل. scientists العلماء will find new cures هيلاقوا طبعا يعني علاجات for illness لأمراض so people will live longer وعلشان كده الناس هيعيشوا أطول. هيكون في علاج لأمراض ملهاش علاج دلوقتي. some illness will disappear completely وفي أمراض هتختفى تماما ومش هتكون ليها أي وجود. all our cars will be electric كل سياراتنا هتكون كهربائية. if this happens لو ده حصل it will be much better for the air هيكون أفضل للهواء in our cities فين؟ في المدن. لو السيارات بقت كلها كهربائية. want it أليس كذلك؟ I don't think I will have to learn to drive. أنا ما أعتقدش إن أنا محتاج أتعلم القيادة. ليه؟ because cars will drive themselves لأن السيارات هتمشي لوحدها وإحنا خدناها اللي هي كلمة driverless cars اللي هي سيارات بدون سائق. there will be a lot of هيكون هناك الكثير من interesting new jobs طبعا يعني وظائف. هيكون في وظائف شيقة ومثيرة for people لكل الناس. robots اللي هو طبعا الإنسان الآلي will do some of the jobs هو اللي هيقوم ببعض الوظائف that people do today اللي الناس بتعملها النهاردة. but I don't think we will have robot doctors or teachers لكن أنا لا أعتقد إن إحنا هيكون في دكاترة على هيئة ريبوت أو teachers. التخصصين دول مش هيكون في ريبوت بالنسبة لهم. ده بالنسبة لأحمد توقعاته. ممكن حد تاني يكون شايف إن إحنا هنحتاجه. I think there will be a lot of exciting changes أعتقد إن هيكون في تغيرات exciting in the future but some things لكن بعض الأشياء will stay the same لكن في حاجات هتفضل زي ما هي. children will still go to school الأطفال هيظلوا يروحوا السكول. هيروحوا فين؟ المدرسة.
learn new things هيفضلوا برضو يتعلموا حاجات جديدة and spend time with friends وهيقضوا وقت كثير مع الفريندز يعني مع الأصدقاء. ده بالنسبة لتنبؤات أحمد بالمستقبل. وبكده نكون وصلنا لنهاية المنهج بتاعنا. كل سنة وانتم طيبين. انتظروا إن شاء الله زي ما وعدت حضراتكم حل جميع الكتب الخارجية وكتاب المدرسة زي ما عملنا في الفصل الدراسي الأول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.